نفرتيتي، أيقونة الجمال والسحر الأبدي. بعد كليوباترا تعد نفرتيتي هي ثاني أشهر إمبراطورة لمصر القديمة في الخيال الغربي، وحصلت على صفة المشاهير بعد اكتشاف تمثالها المصنوع من الحجر الجيري، والذي يرجع تاريخه إلى 3300 عام، حيث تم اكتشاف هذا الحجر في عام 1912 ميلاديا. ويشير اسم نفرتيتي نفسه إلى عبارة "لقد وصل الشخص الجميل". الملكة نفرتيتي هي ملكة مصرية قديمة اشتهرت بجمالها وقوتها ونفوذها، وقد ذاع صيتها خلال القرن الرابع عشر قبل الميلاد. ولدت في مدينة طيبة المصرية في عام 1370 قبل الميلاد. حكمت مصر القديمة إلى جانب زوجها الفرعون إخناتون أو أمنحتب الرابع من عام 1353 إلى عام 1336 قبل الميلاد، ويعتقد أنها تولت الحكم بعد وفاته. تميز عهدها بالتوتر والاضطراب المستمر، وذلك يعود إلى سياسة زوجها الذي سعى لتحويل البنية السياسية والدينية للبلاد لعبادة الإله آتون إله الشمس، بدلا من الإله را الذي كان يعبد حينها. أصول الملكة نفرتيتي غير مؤكدة، ويعتقد أنها ابنة آي قائد الجيش، ومرضعتها كانت زوجة الوزير الذي يحتمل أن يكون أخا للملكة تي. وعلى كل آي لم يذكر مطلقا عن نفسه أنه أبو نفرتيتي، بالرغم من أن هناك مراجع تشير إلى أن صورة أخت نفرتيتي مرسومة ومزين بها قبر آي. زواجها وحياتها. تزوجت نفرتيتي عندما أتمت 15 من عمرها من الفرعون أمنحتب الرابع الذي يكبرها بعام واحد، وتولى الحكم بعد وفاة والده، وقد أنجبت منه 6 بنات، وحصلت على مكانة عالية. غير أمنحتب اسمه بعد توليه الحكم ب5 سنوات إلى إخناتون، وبدأ بإجراء تعديلات على الحكم، فعمل إلى التوجه إلى عبادة إله الشمس آتون بدلا من أمون رع. وتبعته نفرتيتي في معتقداته، وقد عارض الكثير من الناس هذه السياسة، مما أجبر إخناتون على بناء عاصمة جديدة لحكمه أسماها تل العمارنة. مشاركتها في الحكم. لم تكن نفرتيتي مجرد ملكة بلقب فخري صامتة غير مشاركة بالحكم مثل الملكات السابقات، بل عملت على تعزيز صورتها كملكة قوية ذات نفوذ، ودعمها بذلك زوجها الذي قدر أهميتها وأظهرها بصورة الملكة المشاركة بالحكم. وقد عملت على إظهار نفسها بأدوار قوية لم يقدر سوى الملوك على القيام بها، فكانت ترتدي تاج الفرعون وتقاتل بجانب زوجها. الأسرة الملكية. كان لدى الملكة نفرتيتي والملك إخناتون نحو 6 بنات، وكان يرغب في إنجاب ولد، فتزوج عدة نساء أخريات، وأنجب توت عنخ آمون الذي تزوج واحدة من بنات الملكة نفرتيتي. كانت الملكة نفرتيتي تتمتع بالعديد من الألقاب، مثل الأميرة الوراثية، وملكة التمجيد، وسيدة النعم، وسيدة الأراضي، وزوجة الملك العظيم، وحبيبة الملك العظيم، وسيدة جميع النساء، وعشيقة من مصر العليا والسفلى. وفاة نفرتيتي. بعد العام 12 من حكم إخناتون لم تعد نفرتيتي تظهر أبدا. يقال أنه بعد فترة من الزمن توفيت إحدى بنات نفرتيتي وهي ميكيت آتون، وحزنت عليها حزنا شديدا، وبعد ذلك انقرض ذكر الملكة من الحقبة التاريخية تلك، ويقال أنها توفيت حزنا على ابنتها. وبعد وفاة هذه الملكة تم التشهير بها ومحو كل التاريخ المتعلق بها من قبل رجال الدين والمتعاطف معهم من سياسي مصر القديمة، لأنهم كانوا على عداء معها ومع زوجها أمنحتب في طريقة عبادة الآلهة. تمثال نفرتيتي. تشتهر نفرتيتي في يومنا هذا بتمثال مصنوع من الحجر الرملي المطلي، تم اكتشافه في 6 ديسمبر من عام 1913 من قبل عالم الآثار الألماني لودوفيج بورشاردت، وأصبح رمزا عالميا للجمال والقوة الأنثوية. تميز هذا التمثال بألوانه المميزة ورقبته الرفيعة والوجه المتناسق بطريقة أنيقة للغاية، وغطاء الرأس ذي اللون الأزرق الأسطواني الشكل. يعرض التمثال الآن في متحف برلين الجديد بعد أن استولى عليه الألمان كجزء من اتفاقية الاستكشاف الموقعة بينهم وبين الحكومة المصرية، ويزور سنويا ما يزيد عن 500 ألف زائر. وفي نهاية حلقتنا اليوم نتمنى أن نكون قد أفدناكم ولو بمعلومات بسيطة عن حياة الملكة الجميلة نفرتيتي، ونتمنى منكم الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، وشكرا لكم.